دي عوقية أو فستق محشي قشطة. شعيرية الكنافة بنحط لها سمنة حموة، بندعكها، بنرجع بنحمصها منيح لتتحمص. لما تتحمص بتحطها بال blender مع الفستق، وبنحط لها، بنضيف لها السكر والما ورد. كل ما حسيتوه قاسي ضيفوا بس الما ورد وماء زهر للتطيب، ماء الورد. بنحطها بالبراد لتبرد تتماسك، صارت مثل العجينة. جبت أنا قفل عصارة، حطيت نايلون وبلشت شكلها. ليكم ما أحلى هالتشكيلة. كمان عملتها كبة، عندي طبعة طبعتها، يعني فيكم انتو طريقتكم، حتى إذا عندكم كباية صغيرة بتعبوها بكبة وبتقلبوها. ليكم ما أطيبهم. واللي ما عنده فستق كتير رح أعلمكم خدعة، اضربوها ببازيلا بيمشي الحال. ألف صحة، ما تنسوا تدعمونا، like، share، subscribe.